في مثل بيقول السلف تلف والرد خساره. اقتراضنا من الدول في الاخر عموما ده لصالحنا ولا ضدنا؟ الاقتراض هو احتياج. تمام. لا بس لا لا، الاقتراض زي السكينه. لو جبتها وقطعت جاتوه وكلنا كلنا في الاستوديو شربنا شاي بحليب زي الفل وروحنا اخر انسجام. انا لا مؤاخذه ضربت بيها اللي جنبي، هو مات وانا دخلت السجن. يبقى العيب في السكينه ولا في استخدام السكينه؟ استخدام السكينه. تمام. الاقتراض شيء مشروع موجود، ده حتى ربنا بيقول لك ومن يقرض الله قرضا حسنا. بنتاجر مع ربنا، مش كده؟ يبقى الاقتراض، بس اجيب الاقتراض ده اعمل بيه مصنع واعمل مشروع واشغل ناس واطلع منتج واسدد القرض، شيء حميد. اجيبه بقى، اجيب بلالين واكل وهيص انا والعيال ونشرب بالليل كوبايتين مش عارف حاجه ساقعه وننام ونقوم، ضد المنطق. هو ده اللي احنا خدناه كله. الدين الداخلي مصر خدته تاكل وتشرب بيه وتشتري بلالين بيه، تمام؟ لذلك وصل الدين الداخلي 1630 مليار. الدين الخارجي 50 مليار دولار، بما يعادل 350 مليار جنيه مصر. يعني بنتكلم في 2 تريليون جنيه قيمه دين عام علينا. طب دولت كتير ولا قليل؟ بنقيسه. الوزن بنقيسه بالكيلو، الطول بنقيسه بالسنتي. الرقم بتاع الديون دي نقيسه بحاجه اسمها الناتج القومي للدوله. الناتج القومي للدوله اللي هو بقى الصناعات والاكل والشرب والتجاره والزراعه وقناه السويس. احنا بنجيب 2 مليار وعلينا 2 تريليون وعلينا 2 قدهم تريليون، يبقى احنا ناس فاشله، لان المفروض الدين ما يزيدش عن 60% من حجم الناتج القومي. حيث انه زاد احنا في مرحله الخطر، بس احنا كده نبقى ناس فشله، يبقى الناس اللي كانوا ماسكيننا الحكومات حكومات فاشله. كلام مفصلي كده وكلام منطقي يعني. اي خناقه الفلوس فقدت قيمتها ولا احنا اللي مش عارفين قيمتها؟ اذا كان البني ادم فقد قيمته مش عايز الجنيه يفقد قيمته. طبعا الفلوس فقدت قيمتها، لان بقول لحضرتك سنه 74 75 ال 16 جنيه اللي كان بياخدهم الموظف بيجيب سلع وخدمات اكتر من اللي بياخدها النهارده الموظف اللي بياخد 500 جنيه او 600 جنيه. يبقى الفلوس فقدت قيمتها. اول سطر في مشكله التنميه في مصر، اول سطر منها ايه؟ الاعتراف بان احنا عندنا مشكله. احنا لم نعترف باننا في مشكله. اي هتيجي رئيس وزاره جه يقول لك احنا عندنا مشكله، كله احنا تمام وزي الفل. واحنا اذا كان سد النهضه بيعملوه ساعات في صالحنا. لما يطلع رئيس وزراء مصر بعد ثورتين في 30 شهر ندخل 2 رؤساء السجن و2 رؤساء ديوان السجن و4 رؤساء وزراء السجن، يقول لك ده صد النهضه اللي بتعمل في صالحهم وفي صالحنا احنا اولا. ايه الكلام الفارغ ده؟ الراجل ده ازاي ما اتحاسبش على البق ده بس؟ الكلمه دي لو قالها قدام قاضي لازم يتحبس، لازم يتحبس. الا لو كنت انت شايف صالحنا ان احنا هنا نعطش ونموت من العطش. الماء سريان الحياه. الناس بتتخانق، الحروب القادمه حرب على المياه. لما انت تطلع تقول اصل اللي بيقطع عليا الميه الراجل اللي تحت في الدور اللي تحتها بيقطع عليا الميه، ده في صالحي. ليه ان شاء الله؟ يعلمني الترشيد. اقوم من النوم ما اغسلش وشي؟ يعني ازاي يعني؟ كلام فارغ.